بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا الكريم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. في هذا اليوم المبارك نقول لكم الصحة عواشركم. بالنسبة اليوم عاشوراء يوم الاثنين، نتمنى إن شاء الله تفوتوه بالصحة والهنا. نذكر الإخوان والأخوات اللي موالفين يصوموا واللي قادرين يصوموا، يقدروا يصوموا يوم 9 و10، يعني يوم اليوم الأحد ويوم الاثنين، أو يوم الاثنين ويوم الثلاثاء، حيث احنا المسلمين نصوموا يومين. علاه نصوموا يومين ولا ثلاثة؟ باسكو اللي جويف ثاني يصوموا يوم عاشوراء، يصوموا يوم واحد. بصح احنا باش ما نكونوش كيما هما لازم نصوموا يوم 9 و10 ولا يوم 10 و11. واللي قادر يصوم اليوم 9 و10 و11 ربي يعاونه. عواشركم مبروك اخواني اخواتي. الفيديو تاع هذا اليوم نرحب بخاوتي كاملين اللي راهم معايا في القناه واللي دخلوا معنا جدد، نقول لهم اهلا وسهلا بكم. ما تنساوش برك دق الجرس باش يوصلكم اي معلومه جديده. في الفيديو تاع هذا اليوم راح نحكيو على مواضيع كثيره. راح نحكيو على الرحلات البحريه من اليكونت الوهران، راح نحكيو على سعر الاورو في البنك وفي في المارشي نوار، وراح نحكيو على امور كثيره. نخليكم تشوفوا هذا الفيديو ومن بعد نكملوا. مأكولات غريبة جابوها لهنايا. هذا وين كنت نشوف في واحد العائلة هنا جابوا معاهم سباغيتي. والله غير هذا وين كانوا هنايا تغداو في لابلاج وراحوا. والله سباغيتي سباغيتي شلاط داك شغل راهم في العرس نورمال. واحدة جابت عدس شنو العدس خويا؟ كاين يجيبوا ولاد، كاين يجيبوا العدس يا خو، يجيبوا العدس في البحر يا خو. شفتها بعيد تحب نروح نوريها لك يا خو. هذا إنسان على الشط عامل روحه فاهم ويضحك على الناس اللي يجيبوا سباغيتي البحر. أنا سؤالي الموجه للصحافي الغبي، بدل ما يروح يسأل هذا الناس كنا راح يسأل المسؤولين، يسألهم على السالير دو باز تاع الموظفين، ولا الناس اش راهي تخدم، ولا البطالين شحال راهم يخلصوا، باش يروح يسأل على واش جابوا الناس للبحر. يعني هذا غباء في غباء. أما الانسان اللي راه يضحك على الناس اللي يجيبوا سباغيتي للبحر، نقول له انت شكون؟ انت واش راك تاكل؟ يعني لا كليت فريت اومليت راك انت المليح. تضحك على خاوتك. ممكن ما عندهمش، كاين الفقراء، كاين اللي ما عندهمش، كاين اللي يجيو من بعيد للبحر ويجيبوا نامبورتو كي راح ياكلها الكرشو، مش راح يعطيها لك انت. وكون جيت فيك الصح انت وراك قادر راك تاكل مليح، كون رحت تقاسمت معاهم الغوبا تاعك، منها عندك اجر عند ربي، ومنها فطرت هذا الناس اللي راك تحكي عليهم اللي جابوا العدس وجابوا سباغيتي. ومن جهة اخرى العدس وسباغيتي مشي ماكله، مشي رزق ربي. علاه؟ انا قسما بالله اخواني اخواتي هنا في فرنسا كيما رحت فاكونس في الجنوب في فرنسا، وانا كنت في لابلاج بريفي، كرينا لابلاج بريفي، وكاينه قدامنا وحده في لابلاج بيبليك تاكل في سباغيتي في اون بواط اون بلاستيك. وراهو المشكل، فهموني، علاش عندكم عقده؟ علاه قاعدين تعسوا في بعضاكم؟ هذا هو المشكل. احنا فينا العرب نقعدوا نعسوا في بعضانا، واحد ياكل ونضحكوا على بعضانا. الله يهديكم، هذا واش نقولوا، الله يهديكم. بركاونا من هذه المشاكل هذه. واحد يضحك على واحد قهوي اللي جاو من الصحراء مساكن وجاو للبحر يضحكوا عليهم. نتوما شكون اللي راكم تضحكوا على الناس؟ نتوما ديجا راكم مضحكه اللي راكم تضحكوا على الناس. فوالا نفوتوا الحاجه اخرى اخواني اخواتي. نزيد نخلي لكم هذا الفيديو الصغير تشوفوه بعد نعاودوا نحكيو. بيتي في بورتا اليكونت، شوف البابور مغادي يقلع اليوم الناس وغير هكذا. البابور مبغاش يقلع، قال لهم حتى الغدوه الصباح. راك تشوف بورتا اليكونت شنو قال لك برا. هذا الناس اللي كنتوا تشوفوا فيهم جزائريين من افراد الجاليه الجزائريه اللي مروحين على من اليكونتي الوهران كما العاده الجيري فيغي
Elle a reporté la traversée تاع le 4 jusqu'à le 5. الناس au lieu يركبوا le 4 à 19h ويوصلوا le 5. في آخر لحظة ألجيري فيغي أجلت هذه الرحلة بلا ما تعلم المسافرين، بلا ما تعلم المسافرين. كاين منهم كبار، كاين اللي عندهم دي زونفون، كاين دي زانديكابي، كاين شفتوهم بايتين الليلة تاع لو كات بايتينها برا، بايتينها في الكارطيات تاع أليكونتي. واحد مفرش قدام طونوبيلتو، واحد مفرش في الخطوار، وواحد يعني إلى متى هاد معاناة الجالية؟ إلى متى؟ علاه لي ترافيرسي نتاع الخارج ولا تاع أوروبا ولا علاه كيبغاو يانوليو رحلة ولا يبغاو يروبورتيو رحلة يعلموا الزبون من قبل على 24 ساعة. ثم تخليو لآخر لحظة الناس اللي جات من بعيد اللي دارت كيلومترات اللي دارت 600 واللي دارت 700 باش يجيو يركبوا 19 يصيبوا رواحهم بايتين تما مع ولادهم مع يعني وشني هو وشني هذه لورغانيزاسيون اللي راكم ديروا فيها. والله لا حشومه عليكم يا الجيري فيغي. كنا نضحكوا على اير الجيري وليتو نتوما يعني لي دو كومباني راكم زيرو. تنظموا، ديروا اورغانيزاسيون لرواحكم، ابعثوا دي زاساماس، ابعثوا دي زيميل الافونس للناس قبل ما يديماريو من ديارهم، على الاقل ما يحكموش الطريق، يخلصوا البياج ويخلصوا الماكله في الطريق ليهم ولولادهم، ويجيو يزيدوا ما يركبوش في البابور ويباتوا لبرا. يعني الى متى؟ والله لا عيب وعار قدام الجزناس. أما النقطة الثالثة والأخيرة راح نعطيكم إخواني أخواتي أسعار الأورو والدولار في البنوك وفي السوق السوداء بالجزائر. نبداو أول حاجة. قد بلغ سعر الأورو يوم الأحد يعني اليوم راه يدير إخواني أخواتي في السوق السوداء 210 دينار جزائر للشراء و212 دينار جزائر للبيع. وفي المقابل استقر الدولار الأمريكي راهو يدير 204 دينار للشراء و206 دينار للبيع. ومن جهته بلغ الدولار الكندي ب 151 دينار للشراء و154 دينار للبيع. أما الأسعار في بنك الجزائر وحسب السعر المعروض يوم الأحد من قبل بنك الجزائر فقد وصل سعر الأورو 147.141 دينار للشراء و147.49 دينار للبيع. وأن السعر كان بالأمس 147 دينار للشراء و147 دينار على سعر البيع. ومن جهته وصل سعر الدولار الأمريكي انخفاض مقابل للدينار الجزائري حيث بلغ 144.15 دينار جزائري للشراء و144.17 دينار للبيع. أما الدولار الكندي راه يدير 112.99 دينار جزائري لسعر الشراء و113.1 دينار جزائري على سعر البيع. فوالا هذه هي المعلومات إخواني أخواتي، بارطاجوها مع أخواتكم ما تخليوهاش عندكم. ونتمنى إن شاء الله الجوية الجزائرية والجيري فيغي إن شاء الله يبركوا من هذه المشاكل هذو ويورغانيزيو الرحلات تاعهم البحرية أو الجوية. بركاونا من معاناة الجالية راهي عانات ونطلبوا منهم إعادة فتح رحلات أخرى وفتح ديزايروبور واحد اخرين باسكو الناس راهي تعاني. والله البارح بعثت لي واحده ميساج قالت لي 3 سنين ما شفتش امه، والله العظيم غير بكاتني. هذه السيده من اسبانيا، نقول لها ان شاء الله ربي يصبرك وربي ان شاء الله يلاقيك بميمتك في ساعه خير. بقاو على خير اخواني اخواتي، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.